Also, please don't forget to subscribe for more content from Psych2Go. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أحبائي، دائما في إطار زيادة الماركتينغ استراتيجي. اليوم سنقدم حلقة خاصة عن la matrice SWOT. الحلقة الأولى. Définition de la matrice SWOT. La matrice SWOT est un outil important d'analyse stratégique, acronyme anglophone de Strengths, Weaknesses, Opportunities et Threats, permet d'obtenir une vision synthétique d'une situation en présentant les forces et les faiblesses de l'entreprise ainsi que les opportunités et les menaces potentielles. L'intérêt de la matrice SWOT est qu'elle permet de rassembler et de croiser les analyses internes et externes avec les environnements micro et macro de l'entreprise. Donc من خلال لا ديفينيسيون بعد اول حاجه الكلمه ديال الصوت شنو تعني؟ هي سترونغ يعني ويكنسيس بالانجلي، opportunities et threats المعنى ديالها force يعني القوه les points forts, weaknesses donc les faiblesses les points faibles, les opportunités الفرص المتاحه، les menaces التهديدات اللي كتكون عندنا dans un marché quelconque. Il permet d'obtenir une vision synthétique، تعطينا واحد الرؤيه شموليه على واحد السيتياسيون عندها علاقه باللي فورس فوالا القوى ديال لونتربريز، نقاط القوه ديالها، نقاط الضعف ديالها، وكما قلنا قبيله دونك لي زوبورتونيتي الفرص المتاحه اللي كيف يتيح لك لونفيرونمون دو لونتربريز، والرابعه بيان سور لي ميناس بوتونسييل التهديدات اللي محتمل ان تواجه لونتربريز، بحال مثلا لا كونكورونس، بحال مثلا الاوغمونطاسيون ديال الضريبه، augmentation des liens. Donc هذه كلها التهديدات اللي غتأدي لونتربريز، مثلا une diminution de la demande انخفضت etc. présentation de la matrice. Donc la matrice كتكون بهذا الشكل فوالا. دونك دائما نديرو حنا واحد لا ماتريس اللي كنجمعوا فيها نقاط القوه ديال لونتربريز، نقاط الضعف ديالها، الفرص المتاحه والتهديدات. دونك اللي كاين هو هاد لا ماتريس. هاد ماتريس est un outil nécessaire pour bien démarrer une activité ou un nouveau projet. ملي غتبغي تبدا انت واحد البروجي ديالك سي نورمال، يعني حاجه اللي كتبان طبيعيه، يعني شنو غتقول فوالا لي بوين فور ديالي، مثلا عندك اون ليزونس فينونسيير مزيانه، عندك ماتيريال شريتي مزيان، عندك ربما تفكر دير واحد لا كاليتي كبيره في لي برودوي ديالك فوالا. كتبغي عاوتاني نقاط ضعف، مثلا ما عندكش خبره، ما عندكش شحال من حاجه في هذاك السوق اللي انت غتدخل ليه، دونك هذه كلها نقاط ضعف. لي زوبورتينيتي مثلا ضريبه فاتحه، امتيازات ضريبيه كبيره، اللي مناس مثلا واش عندنا ان كونكورونس ولا اي حاجه مثلا عندك تقدر تهدد لونتربريز، دونك تنقدر ندخلوها حنا في الخانه ديال المناس. هنا دونك لي فورس لي فيبليس، الحوايج اللي انترن يعني عندهم علاقه بلونتربريز وتقدر تكون فيهم واحد لاميليوراسيون. تو سكي في tout ce qui se passe au marché، دونك داكشي اللي كيوقع على برا هو لي زوبورتونيتي ما يمكنش حنا ندخلوا فيه. مثلا اوبورتونيتي، مثلا الضريبه والدوله خفضت الضريبه، دونك انا في هذه الحاله غادي نقول اون اوبورتونيتي، ولكن حنا ما عندناش دخل فيها. يعني ما تقدرش تقول الدوله خفض الضريبه ولا زيدي فيها. دونك لما الناس عاوتاني يجي واحد الكونكورون جديد، دونك انت عاد البروجي ديالك هو عاد دخل، ما يمكنش تقول ليه لا حقا ما تدخلش انت لهذاك المارشي. دونك لي ميناس لي زوبورتونيتي شي حاجه اللي ما كنتحكموش فيها حنا اون طونك اونتربريز. باغ كونطخ لي فورس لي فيبليس نقدروا نديروا لها ان اميليوراسيون. مثلا هنا كانت عندك واحد البوين فابليه، السيرفيس بيرسونيل ديالك ضعيف، مثلا تقدر دير دي فورماسيون. عندك بوين فور تقدر تزيد فيها، مثلا عندك تي ميتريز لي كو، ولا تي ميتريز مثلا لاشا ديالك، ولا تي ميتريز لا كوميرسياليزاسيون ديال البرودوي. دونك نقدروا نحسنوها، نقدروا نحافظوا على هذاك البوين فور اللي عندنا. اللي كاين دونك لي فورس اي لي زوبورتونيتي، دونك تيدخلوا في لي زاتو الامتيازات ديال لونتربريز، ولي زونديكاب يعني الاعاقات اللي كتعرقل السير العادي ديال المقاوله، هما نقاط الضعف ديالها ولي لي ميناس. دونك اي حاجه عندها علاقه بلي فورس اي لي فيبليس، دونك هذه كنقدروا نتحكموا فيها. الحاجه اللي عندها علاقه بلي زوبورتونيتي اي لي ميناس، دونك سي ديفيسيل، علاش؟ لان ما يمكنش تحكموا فيها لان كتوقع على برا. لي فورس اي لي زوبورتونيتي يعني نقاط القوه والفرص المتاحه، هذه بالنسبه لنا امتيازات كيفتح لنا لونفيرونمون ديالنا ديال لونتربريز. والاعاقات ولا العراقيل منها نقاط الضعف ديالنا حنا في لونتربريز والتهديدات المباشره اللي كتكون عندنا. Explication de la matrice. Donc, force, ce sont les points positifs internes à l'entreprise qui lui procurent pardon, un avantage durable. بحال مثلا maîtrise des coûts، يعني واحد النقطة إيجابية
داخليه ديال لونتربريز اللي كتخليك ان تعطيك واحد لافونتاج ديورابل، يعني واحد الامتياز غير منتهي في المده وفي الزمن، يعني مستمر في الزمن. بحال مثلا واحد لونتربريز كدير الميتريز ديكو، يعني كتعرف تجيري لي كو ديالها. دونك هذا سي ان بالنسبه لي سي ان بوان فور، يعني بارابور على لا كونكورونس كتقدر دير هي اون جيستيون اوبتيمال ديال المصاريف ديال لي كو ديالها. فوالا عندها اون ميتريز ديكو. نشوفوا دابا لي فيبليس، ce sont les points négatifs internes à l'entreprise avec une marge d'amélioration substantielle. Exemple, faible image de marque. هما لي بوين ولا نقاط الضعف السلبيه اللي عندها علاقه بالونتربريز، ولكن عندها الحق انها تكون عندها واحد لاميليوراسيون سيبستونسيال. بمعنى ممكن تتحسن هاد البوين هذا. علاش؟ لان هادشي دونك تيوقع عندك لداخل. دونك سي سون لي بوين نيجاتيف انترن. بحال مثلا اون فابل ايماج دو مارك، لونتربريز عندها واحد الصوره ديال لا مارك ديالها ضعيفه في السوق، ممكن تحسنها دونك عن طريق الايجار، عن طريق سبونسورينغ، عن طريق الميسينا مثلا اللي هي الاحتضان ديال الاحداث الرياضيه والثقافيه. ممكن تحسنها بالاعمال الاجتماعيه، ممكن تحسنها بالجوده ديال المنتوجات ديالها الى اخره. Voilà, les opportunités ce sont les facteurs extérieurs ou les situations dont l'entreprise peut tirer parti. بحال diminution donc de l'impôt sur les résultats، يعني هي العوامل الخارجيه اللي تقدر تعطي لواحد لونتربريز واحد الفرصه ولا الاحتمال انها تربح منها، peut tirer parti، يعني تقدر تربح من هذيك لوبورتونيتي. بحال مثلا diminution de l'impôt sur les résultats، دونك الدوله خفضات عليك، دارت تخفيض على الضريبه على النتائج ولا الضريبه على الشركات. دونك هذه بالنسبه لك فرصه سي اوبورتونيتي اللي هي مزيانه. علاش حيت عندنا اوتوماتيكمون واحد لا ديمينيسيون. دونك سو كي في هذه لا ديمينيسيون اللي عندي انا نقدر نزيدها دونك في لي فور ديال لونتربريز، نقدر نزيدها كوم ان بوان فور، ونقدر نزيدها مثلا دونك خدات عليه الضريبه، بمعنى تكون عندي une marge bénéficiaire كبيره. Les menaces, ce sont les problèmes, obstacles aux freins extérieurs. Pardon. Ce sont les problèmes, obstacles aux freins extérieurs qui peuvent nuire au développement de l'activité. اي حاجه اللي عندها المشاكل، العراقيل، لي فران دونك العراقيل اللي الخارجيه اللي كتخلينا يكون عندنا داك التطور الطبيعي ديال النشاط ديالنا ولا البرودوي ديالنا ولا الاكتيفيتي ديالنا ما تيكونش نورمال. بحال مثلا اونطري فريكون دو لا كونكورونس، دونك شاك فوا كيكون يدخل عندنا الكونكورونس حنا في هذا السوق اللي حنا فيه. مثلا انا كنصايب ان برودوي اليمونتير، شاك فوا كتدخل اون انتربريز كدير نفس البرودوي. دونك هذه مناسب بالنسبه ليا، يعني هذه عراقيل اللي انا ما يمكنش نتحكم فيها. علاش؟ لان كما قلنا قبيله ما يمكنش تقول حتى لواحد الكونكورون ما يمكنش دير بحال البرودوي ديالي. دونك هادو سو سون لي بروبليم و لي اوبستاكل او فران اكستيريور كي بو نوير او ديفلوبمون دو لاكتيفيتي، كيقدروا يعرقلوا النشاط ديال لونتربريز. Application de la matrice. Donc, une fois la matrice SWOT complète, il est nécessaire de mettre en place 4 types de tactiques. Insister les points forts et essayer de les améliorer. هذوك لي بوين فور اللي عندك اللي ضرني من قبل، عندك نقاط قوه كثيره في لونتربريز ديالك، خاصك تحاول تحافظ عليها وتحاول تحسنها اكثر. علاش؟ لان ما تنساش بان كاين عندنا لا كونكورونس، كاين ناس اخرين كيطوروا اكثر. دونك انت عندك واحد نقطه قوه كتميزك على المنافسين ديالك، حاول تزيد فيها وحاول تخليها وتحافظ عليها، ولكن تحسنها اكثر. ثاني حاجه بروفيتي دي زوبورتونيتي لو ماكسيموم بوسيبل. هذوك الامكانيات المتاحه اللي كيتيح لك السوق ولا لو مارشي خاصك تستغلها ما امكن، يعني تعطي احسن من عندك باش تستغل هذوك لي زوبورتونيتي اللي كيفتح لك المارشي. بحال مثلا واحد الفايد ديال واحد الكونكورون، دونك واحد السيد دار فايت، يعني كان هو منافس ديالك، دونك هذيك لابار اللي كان ديالو هو غتاخذها انت، ولكن خاصك تستغل هذه الفرصه. ولو ان كما تيتقال مصائب وقوم عند قوم فوائد، ولكن l'entreprise دونك دائما كتقلب على الربح. il faut profiter des opportunités le maximum possible، يعني اكثر ما يمكن نستغل هذوك لي زوبورتونيتي كتتاح لي في المارشي. ثلاثه surmonter les faiblesses et essayer de les rendre des forces. نقاط الضعف اللي عندك ضيعوا، دونك ما يمكنش تكون عندك نقاط قوه، دونك عندك حتى نقاط ضعف، غتحاول بيان سور دونك لي روندر دونك لي بوين فور، تحاول ترجع نقاط قوه. دونك تضعف مثلا في واحد لو دومين كيلكون، غتحاول تخدم فيه مزيان وتحاول تحسن فيه وتحاول ترجع نقاط قوه ديالك. 4 prévenir les menaces et essayer de les faire face si possible. نحاولوا نتوقعوا اش غيقدر يوقع في السوق. مثلا وسمعتي في الجرائد بان واحد الكونكورون غادي يقدر يدخل وهذا وعنده واحد الكاليتي وعنده تيل، نحاول ندير ان بريفيزيون، يعني نحاول نتوقع اش غيقدر يوقع في هذاك المارشي. وثاني حاجه دونك essayer de les faire face si possible، الا كان ممكن مثلا، لان بارفو المواسك اللي قبيله ما يمكنش تتحكم فيها، ولكن الا قدرنا نحاولوا نتفاداوها ولا نتحكموا فيها ولا نديروا شي حاجه اللي تقدر ما تضرناش هذيك المناس اكثر، نحاولوا نخدموا عليها مزيان. دونك نديروا محاوله اننا نواجهوا هذيك المناس الا قدرنا نواجهوها. لي استراتيجي ريلاتيف ا لا ماتريس SWOT. دونك عندنا بزاف ديال الاستراتيجي، منها اول حاجه لوفونسيف دو ليكسبانسيون.
اش نمشي نقولوا هنا دونك qui consiste à utiliser les forces en interne pour profiter des opportunités de l'environnement. دونك هنايا لوفونسيف يعني دو ليكسبانسيون. دونك عندي واحد البوان فوق انا غادي نستغلو اكثر مع هذيك الامكانيات اللي كيتيحها لي لي زوبورتيون ديال المارشي ونزيد نحسن اكثر. بحال مثلا بروفيتي دو لا ميتريز دي كو بور سو بوزيسيون سور ان نوفو مارشي. كما هضرنا قبل عندنا واحد النقطه مثلا ديال القوه هي حنا كنميتريزيو لي كو ديالنا يعني كنعرفوا كيفاش نتصرفوا في لي شارج ديالنا علاش ما نستغلهاش بنقدر ندير ان بوزيسيونمون في سوق اخر. دونك هاد الاستراتيجي كتسمى لوفونسيف دو ليكسبانسيون. اش مشيت نقول لكم يعني نستغلوا نقاط القوه ديالنا الداخليه مع هذيك الفرص المتاحه في الانفيرونمون بيان سور باش نتحسنوا اكثر. نمشيو نشوفوا لا استراتيجي الثانيه la défensive de l'expansion هاد المره العكس ديالها. donc il s'axe sur l'amélioration et le développement en interne des points faibles de l'entreprise pour saisir les opportunités de l'environnement. donc qui s'axe sur l'amélioration et le développement en interne des points faibles de l'entreprise pour saisir les opportunités de l'environnement. هذيك نقاط الضعف اللي عندنا هضرنا عليها قبيله. دونك عندك حتى نقاط الضعف ولكن غتستغلها مع الامكانيات اللي غيتيح لك الانفيرونمون ديالك يعني الانفيرونمون على برا. دونك السوق اللي انت فيه غيتيح لك واحد الفرص دي زوبورتونيتي ولا فرص متاحه. مثلا عندنا ديفلوبي لي مارج دو مارك بور سو بوزيسيون سور ان نوفو مارشي. هضرنا قبيله كانت عندنا مثلا نقطه الضعف ديالنا هي الصوره ديال المارك ديالنا ضعيفه عند الناس. علاش ما نستغلش هاد الصوره هذه ونحسنها ونطورها باش نقدر ندخل ان نوفو مارشي. Troisième stratégie, il y a la défense, دفاع. Donc, il y a pour objectif d'utiliser au mieux les forces et les atouts de l'entreprise pour se protéger des différentes menaces de l'environnement. التهديدات اللي كتكون عندنا في السوق هما كثار. دونك نستغلوا حنا نقاط القوه ديالنا ونستغلوا الامكانيات المتاحه ولا لي زاتو دو لونتربريز كاع الامتيازات اللي عند لونتربريز باش تقدر تتفادى لي المناعات. بحال مثلا renforcer le positionnement concurrentiel de l'entreprise pour diminuer l'influence des nouvelles entrées sur le marché. عارف انا السوق ديالي كيدخل لي بزاف ديال المنافسين علاش ما نديرش واحد الرونفورسمون ديال البوزيسيون كونكورونسيال ديالي نحسن الوضع ديالي التنافسي. دونك بلا كاليتي بالبري بشحال من حاجه يعني الجوده بالثمن بلا ميتريز ديال لي كو. دونك هذه كلها نقاط اللي نقدر نحسن انا الوضعيه التنافسيه ديالي باش نقدر نتفادى لي نوفيل زونطري. رابعه لو ريبوزيسيونمون و لا ديفيرسيفيكاسيون اعاده ديال التموضع ولا تنويع العرض ديال لونتربريز. دونك اش نقول هنا qui consiste à diminuer les faiblesses pour réduire la vulnérabilité de l'entreprise face aux menaces extérieures. دونك نقصوا هذوك نقاط الضعف ديالنا حنا باش دايوغ نقصوا حتى من لي menaces اللي كيجيونا من الخارج. بحال مثلا améliorer la qualification du personnel pour faire face à la concurrence. انا عارف مثلا البيرسونيل ديالي دونك ني با كاليفي كيف ما المنافسين. دونك غادي نحاول نحسن ندير لا كاليفيكاسيون ديال البيرسونيل باش نقدر نواجه لا كونكورونس. دونك هذيك تسمى لو ريبوزيسيونمون ولا ديفيرسيفيكاسيون. نوع العروض ديالي دونك ديال المنتوجات وديال لي استراتيجي ديالي او ميم طون. دونك جو دو ريبوزيسيوني يعني نعاود ندير اعاده ديال التموضع اعاده ديال كلا. دونك عندك حتى واحد البوان فيبل رجعيه دونك ان بوان فور بور فير فاس او ميناس اكستيريور.